هذه حياتي بعد وفاة كاريكو. أقوم بكل شيء لوحدي. أجد راحتي في الطهو، ولأنه يشغل وقتي ويسكت ذلك الغضب الذي في داخلي. ظننت أن حياتي هكذا سوف تنتهي، وحيدا وشاردا ومختفيا عن الأنظار. لا زال رجال العصابات يبحثون عني في كل زاوية في المدينة لقتلي، إلا أن ظهر شخص في حياتي صدفة جعل أشعة الشمس تدخل إلى شقتي بعد فترة من الظلام. إنها إيومي. لكنها لا تعلم شيئا عن ماضيها، وبأنني أكثر القتلة المأجورين فتكا، وأكثرهم طلبا لدى الشرطة ورجال العصابات.